والله اخوي انا ضاعت محفظتي ومحتاج، وخالتي شهيده. اقول لك علاوي، تعال اقول لك، هذا يمكن مسوين تجربه اجتماعية ذولا وجاي يصورون بعض. شوف اكو كاميرا. شوف الكاميرا. اقول لك خلينا نعطيه كل اللي عندنا، ها؟ إيه. حتى بلكي يطلعونا بالتلفزيون ونطيش شوية سوالف. بلكي. يلا. يلا. والله يا حبيبي احنا قهرنا عليك، كلش تاثرنا. انا وصديقي راح نساعدك، احنا عراقيين عندنا غيره وهاي، بس والله راح نساعدك بكل شيء اللي عندنا. شوف انا حطيت محفظتي، حتى الجنسية لك. انا هذا مشكور. موبايل. رحم حتى الله والديك. الموبايل، اي الموبايل. مشكور. هاي سويتش مال السيارة. خما يستاهل يستاهل. خو ما تمشي تتعب، هاي هاي السيارة هاي, السيارة الك. هاي السيارة هم لك. رحم الله والديك. تدلل. اقول لك شو هذا ركب السيارة، لا كاميرا لا ما ادري شنو. كاميرا شنو هاي؟ رحم الله والديكم يا ولد، مشكورين ما قصرتوا. الناس للناس، وتدلل تدلل. رحم الله والديك، الله يسلمك. الكاميرات وين؟ يا كاميرا. كاميرات؟ ما كاميرا. انتوا غير برنامج تجربه اجتماعية؟ ما لا. صدق والله؟ لا والله ما. حبيبي اعطيني غراض. غراض. تعال غراض، موبايلاتنا، فلوس.